الحمد لله القائل في محكم التنزيل إن أكرمكم عند الله أتقاكم والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل فإن لم تجديني فأتي أبا بكر وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله أيها الأساتذة الأجلاء والطلاب العظام والمشاركون الفضلاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلامنا اليوم في هذه الحفلة العظيمة عن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه تحت عنوان جانشين المصطفى. إن لفظ جانشين فارسي يعبر عنه في اللغة العربية بالخليفة، والخلافة في الإسلام ليست مجرد منصب أو رئاسة، بل هي نيابة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في حفظ الدين وصيانة الشريعة ومنع أي تغيير أو تبديل فيها صغيرا كان أو كبيرا. والخليفة الحق وهو الذي يحرص على ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، ولا يسمح لأحد أن يحدث في دين الله نقصا أو تحريفا. ومن هنا نعلم لماذا كان أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه أول وأحق الناس بالخلافة، وكيف قام بواجبها على أتم وجه. أيها الأحباب، ما إن انتقل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الرفيق الأعلى حتى اضطربت الجزيرة العربية بالفتن وقادت دعائم الدولة أن تتزعزع، ولكن الصديق رضي الله تعالى عنه وقف حارسا للدين، لا يسمع من حول تغيير أو تبديل. هذا هو معنى الخليفة. أيها الأحباب، ولما امتنعت قبائل العرب عن أداء الزكاة التي يودونها إلى رسول الله، فقال عمر يا خليفة رسول الله ترفق بالناس ترفق بالناس. فقال الصديق رضي الله تعالى عن كلمته الخالدة والله لو منعوني عقالا كانوا يودونه لرسول الله لقاتلتهم عليه. ثم قال كلامه الذي أظهر معنى الخليفة الحقية أي ينقص الدين وأنا حي، فهذا هو دفاعه عن الدين. لم يسمح بأن يسقط من الشريعة شيء ولو كان حبلا كالعقال. أيها الأحباب، ولما اضطربت المدينة بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، فقال بعض الناس أخروا جيش أسامة. فقال الصديق قولا يكتب بماء الذهب، قال والله لا أحل عقدة عقدها رسول الله، ولو أن الطير والسباع من حول المدينة تخطفنا، ولو أن الكلاب جرت بأرجل أمهات المؤمنين لأنفذن جيش أسامة. هنا يظهر ثباته على أمر النبي صلى الله عليه وسلم، وهو معنى خليفة الصادقة. أيها الأحباب، إن أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه لم يكن خليفة بالاسم ولا قائدا بالمنصب، بل هو خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم حقا حارسا للشريعة، ثابتا على السنة، رادا كل فتنة، منفذا لحدود الرسول وحاميا لحدود الدين. وبهذا استحق أن يقال هو حامل راية الإسلام بعد النبي صلى الله عليه وسلم. وأقول قولي هذا واستغفر الله. السلام عليكم ورحمة الله.